واحد السر بسيط يقدر يخليك تبان مختلف وسط الناس وتخلي عندك حضور قوي، بلا فلوس، بلا ماركات، بلا شكل خارق. الكاريزما ماشي بالفلوس، الكاريزما هي كيفاش كتحمل راسك. اول حاجة الوقفة ديالك، ما توقفش مطوي، صدرك محلول، راسك مرفوع. تاني حاجة النظره، ملي تهضر مع شي حد شوف ليه في العين، غير ثواني كافيه باش يحس بالثقة ديالك. ثالث حاجة نبره الصوت، ماشي خاصك تغوت، بالعكس تهضر بشوية وبهدوء، الناس كيصغيو لك اكثر. رابع حاجة الابتسامة البسيطة، كتبان ودود ومتحكم في راسك. الفرق كبير بين شخص واقف متردد كيهضر بسرعة وبين واحد هادي مركز كيدير حركات محسوبة. في الاخير الكاريزما ماشي موهبة كتولد بها، راه مهارة كتقدر تربيها في 5 دقائق يوميا. الى عجبك الفيديو خلينا like ودير subscribe وقول لنا شنو هي اكثر نقطة عجبتك في الفيديو.